السلام عليكم حبيباتي الغاليات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم بخير. كنتمنى هاد الفيديو يبقاكم في احسن الاحوال وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم الغزالات ديالي شادين الطريق غاديين للدكاله. فينكم اصحاب الدكاله؟ اليوم ان شاء الله اليوم الجمعه غادي نمشي ندوزو ويكاند. وشوفوا شكون اللي معايا اليوم. هوبا ربي شكون معايا. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، الامور كلها مزيانه. نتمنىكم تكونوا بخير ان شاء الله. هنا غدا الدكان ان شاء الله. عندي واحد السكينه تما كنمشي نخلص ليها الضوء. عمري ملاصقه فيا، تثبت بيا ما خدمتش وغادا معايا. نخلصوا الضوء ندوزو السبت الحد ان شاء الله، نجيو ان شاء الله يا ربي. كاين دار عمي تما قرابيه كاين وكاين دار عمي تما كاين العائله تمايا. الحمد لله غادي نشوفوهم ونشوفوا التدويره ديالنا ونجيو ان شاء الله يا ربي. فهمتي تافه. المهم البنات شوفوا الطبيعه. كلينكس المهم البنات هانتوما معانا حتى وصلنا للدكاله. ما بغيناش نهضروا بجد بحسب التران عامر. المهم الغزالات ديالي هانتوما معايا حتى نوصلوا للدكاله ان شاء الله. حنا يلاه هبطنا من التران دابا وصلنا لازمور. عاد نمشيو نشوفوا الطاكسيات ياك. طلعوا من هنا ان شاء الله خرجنا نهبطوا لتحت بعدا نطلعوا ندوروا نشوفوا الطاكسي. مشيو ناخذ الطاكسيات وانتوما معانا للدكاله. يلا ماما البنات احنا وصلنا لدكاله خدوجه. ها هي دكاله شوفوا. ها خدوجه. يلا وصلنا دابا ان شاء الله. حنا غادي نطلعوا مريم باش نحلوا الدار بعدا هي الاولى ان شاء الله. جايو نحلوا الدار عندنا راه هنايا وهانتوما معانا يا البنات. كانت شوفوا على منظر كيفاش داير ستار ولا ستار هادي. شوفوا البنات شوفوا على منظر، شوفوا الطبيعه. اجي نديكم هاد البقيرات ديال مرت ولد عمي. فين هي مشات؟ الصراحه البنات الجو زوين والله. كتشم ريحه الربيع وريحه واحد الريحه غزاله، ريحه التراب، واحد الريحه يا سلام. كتشمي ريحه التراب وريحه الربيع في الدنيا في الدنيا. وها هما البقيرات، ها البقيرات. اجوا معايا نقربوا ليهم مزيان. انا عفت لك على الفصه ديال عمك. مشاو فيها البقيرات ديالك ديال عمي ماشي مشكل. هادو البقيرات ديال عمي. ايوا وفين هما البقيرات ديالك نتيا؟ هذا العمام في الكوري. عبرتي عليهم. يا سلام. المهم البنات والله ما كرهت لكم هاد التفويجه هادي. صراحه الجو زوين، ريحه التراب، ريحه الربيع، بعد على الصداع ديال الطوموبيلات، على الكلاكسون، على التلوث. يعني تاخذوا النفس العميق. المهم البنات تهلاو ليا في ريوسكم وما سخيتش بكم. وان شاء الله غادي ندير لكم فيديو اخر في هذا السبت والحد ان شاء الله. غدا غادي نديكم السوق ديال السوق سميتو فاتحه، السوق اللي كيعمر سبت ولاد بوعزيز. السبت ولاد بوعزيز. مرحبا بكم عندنا غدا ان شاء الله. المهم البنات تهلاو ليا في ريوسكم وكنحماق عليكم، والى اللقاء في فيديو جديد.